البنات شوفوا اللحم اللي قلت لكم، العظومه يا ربي اللي قلت لكم شريت البارح من عند الجزار بأورو 50 الكيلو، وشوفوهم كيفاش دايرين. ها انتم انا نخويهم في القصعه باش تشوفوا. ها انتم دابا هادو راه باعهم لي على اساس عظومه. ها انتم دابا هادو هي قولي لي واش ما تقدريش طيبي به طويجين. ها انت دابا هذا عطاهم لي عظومه، شوف الله يكثر خيره والله الا هذا كريم. غادي نقبطهم، غادي نديرهم هكا ثلاثة د العظيمات في مويكا. وهاد العظومه انا راه كندير بهم المرق، يعني كنديرهم في الفران حتى تيتحمروا، وعاد كنخوي عليهم الماء، وكندير نضيف عليهم بزاف د الاضافات باش كندير المرق ديال اللحم، فهمتي؟ لان اللحم المرق ديال اللحم الا طيبتيه في الدار احسن من اللي غادي تشري ديك المكعب ولا تشريه من الزنقة. فهادوك كندير بهم المرق، وفي نفس الوقت كنديرهم في اللوبيا، ونديرهم في العدس، ونديرهم هكا حتى في كسكسو ديروهم. ها نتوما وديري حتى الطاجين اختي. شوفي شوفي ها انت، ماشي هذا عامر باللحومه تبارك الله. شوفي هذا ما ديريش به مرميطه. ها انت شوفي، وعاوتاني يقولوا لي راكي زقرامه. انا راه ماشي زقرامه، انا ما كنبغيش الضياع وصافي. دابا هذا راه الحيمات، هذا تمشي شوفي في المغرب غتمشي عند الجزار والله تيبيعوا لك هذا على اساس انه لحم هذا. ايوا وهذا قولي لي دابا هذا غادي يبيعوا لك تما الجزار في المغرب، يبيعوا لك على اساس انه عظم. وشوفي ها انت، ايوا تبارك الله، ها انت راه الخير والبركة. انا اختي غادي نديرهم في الميكا، واللي غادي يطيب في المريقه يطيب في المريقه، واللي غيطيب في اللوبيا يطيب باللوبيا، واللي غيطيب في العدس نديرو في العدس، ولا غندير به المرقه ديال اللحم غندير به المرقه ديال اللحم. ايوا ماشي الكرامة سيدي ربي، هذه 105 اورو 50 ماشي زوينة. كنمشي اختي عند الجزار وكنقول له، كنقول له جمع لي العظومه، كيجمعهم لي. ها انت والله بحال دابا هذا خايب، هذا شوية، هذا دابا راه غير برودة، راه ماشي خايب هذا. دابا كتكون قيصه البرودة كيولي كحل. ايوا المهم باش ما نعيفوش ولا شي حاجة كنحيدو. الا كانت الشحمه بزاف بزاف عاوتاني كنقص منه وصافي. وها انت دابا هادو اللي فيهم الحيمات غادي نديرهم بوحدهم هكا هكا، هذا هكا هنايا وهذا هنايا. هذا مرة اخرى نطيب به مريقه. ها علاش غنمشي عاد نمشي نشري كيلو د اللحم ولا نص كيلو؟ المهم راه هذا راه غير القزبره البنات، راه ماشي شي حاجة. ها نتوما انا اللحم راه ما كنغسلوش هاد البنات، عند الجزار اللي كنشري من عنده راه نقي، راه كنشوفو كيفاش كيدير كيسربي اللحم. ها نتوما هذا، ايوا هذا ماشي هادو دابا جوج الميكات هادو نطيبهم مرقه. ايوا هادو غادي نديرهم هادي غنديرها في العدس، وهادي نديرها في اللوبيا. parce que كتجي شتي هذا بعدا، هذا كيجي بحال الكرعين والله القسم الا كيجي بحال الكرعين. هذا فيه ديك المادة ديك اللزيجه، اختي ما عرفتش شنو تيقولوا لها بالعربية، ما ديوش عليا. ها نتوما هادو مرة هادي، هذا حتى هو زوين، هذا نديروه هنا، هذا نديروه هنا. ايوا ها انت 3 اورو تبارك الله الخير والبركة. ونخليكم البنات دابا راني غادي نصايب السكسو نشاركو معكم. بالسلامة عليكم. ايوا ها نتوما البنات هادو 3 ديال القطنيه وهادو ديال الطويجين. ها شوف ها نتوما.